حقن الخلايا الجذعية الذاتية أو حقن النانوفات الطفرة العالمية الجديدة اللي هتفرق في علاج كتير قوي، حالات كتير قوي، وخصوصا علاج تساقط الشعر وعلاج البشرة، سواء كان عندي حب شباب أو أثار حب شباب، سواء كان عندي بقع، سواء إن أنا عايزة أعمل حقن فيلر أو حقن دهون ذاتية مع النانوفات. طب ده بيتم عن إيه؟ بيتم عن مجموعة فلاتر إحنا بنسميها الفلاتر الذاتية. بنقدر عن طريق الفلاتر ديت ان احنا نستخلص الخلايا الجذعيه الذاتيه من الدهون اللي في الجسم، ودي بتدينا نتائج هايله جدا في حاله الحقن، سواء في فروه الشعر او في الوش. بتعمل ريكفري او بتعمل اصلاح لبصيلات الشعر التالفه، وفي نفس الوقت بتعمل تجديد لخلايا البشره التالفه.